ሰላም እግዚአብሔር ብሳኸም ይኹን ሓዋተይ እስከረይዋ እሞ ምንም ልገልጽ ቃልኩ የብላይ ትፈልጥ ዲኹም ምንም ዓይነት ቃልኩ የለ ይገልጻ ላይ በተለይ ንህይወቴ ብርሃን ንህይወቴ ፋና መብራህተይ ህይወተይ ኣነ ክሙት ክጋዓር ከለኹ ወይ እውን ክስሕት ከለኹ እኮ ሰብ ቸኮ ያትረየኒ እሳ ምጽትን ተላዕ ገጻ ብርህ ኢሉ ክርኢ ከለኹ ያን ንቀሕ ኢብን ዋላ በይኒ ኮይን ቀጣሚ ሲስተር ተላኢኻ ማለት እዩ una صحيتها جلس ماني سايب علي النقح نقح الله قن ناتقد صبران ريكو يا مريم نعم مران فقري دعي فلتي دا يامل قبر بكا من بكا قالتي يقولي ناتيس بكا من مخرتي ما نياوم نقري لوقع من مخرتي لخوانا نقركو سندلي مساعدة وقع سايا ندح لي خوني خوني ندح تخك الخوين للخوان لا يخون إذا هايوتي آتي تستغل الليل لله يفلت يبزح قولتات إني هنا عواتي كمن من العلس دك أنا نسيت المريم للنا فارت فلت ياخن طيات قبرنا فلت ياخن اسكت خاتم اسكي فراق لا تصلي انت بيتشا اسكت سكريوا ولا حبت امبي حكايه من نقريو لكوا نامندي نمرهان مثل الله ونتات انا صلو له مسيله اتقطنا دي تخكلني عاصم تتوصل لصبري خدله مولو بمولو تتملط تعين سب مسنيره اني حفتي ريبي لنا انت تك حزانيره خذ كويفل مش تايفل امي زكوار ينس امي غيرن تاي هم سمعن لنا بتانت انا ممران من نقر قالتي بلي مريم من كلب منوع اوقعوا كلبهم قد لان نقر هو نقر مريزهم او لبهم يتعذروا هو الساشخمهم لودات وياه هم لكم يا ጸሎትኩም ንመናኹም ሁሉ ትሕልፈልኩም እያ ሰንበይተይ ቤትና እኮ እያ እሳ ተለይቲ ውለድ ነይራ እኮ መን ይካድሕነና ነይሩ እዚኣ እያ እኮ ናተይ ማርች 8 ናይ ደቂ ኣንስትዮ መዓልተይ እዚኣ እያ